السلام عليكم شباب، مرحبا بكم معنا في مرة أخرى في الكمالة ديال الدرس ديال لي فونكسيون. لابارتي دو اللي نركزو فيها بالخصوص على الكومبوزي ديال دو فونكسيون مركب دالتين اف اون جي. بالنسبة للكومبوزي ديال دو فونكسيون اف اون جي كاينين ثلاثة الأسئلة أساسيين اللي تيطرحو. لا بروميير كيستيون سي ديتيرميني l'expression de f en g de x ثم d de f en g ثم les variations de f en g. بالنسبة للإكسبرسيون ديال f en g de x نقدرو نقولو بأن f en g de x هي f de g de x. Alors exemple f de x égale x carré plus 3x moins 1 g de x égale x plus 2 sur x moins 1. Alors f en g de x اللي هي f de g de x هي f ديال التعبير ديال g de x لداخل هو x plus 2 sur x moins 1 وعطاتنا هاد النتيجة. ثم جيرون f de x راه هي g ديال f de x. دونك على الانتيريور كاين f de x عطاتنا النتيجة اللي كتشوفوها. تلاحظوا على العموم f en g de x مختلفة على جيرون f de x. Alors d de f en g de manière générale, la règle est d de f en g égale x appartenant à R tel que x appartenant à d de g, g de x appartenant à d de f. نديرو واحد l'exemple. f de x égale كما تشوفوا g de x égale alors première étape d de f égale 5 plus l'infini, d de g égale R privé de 1. Alors d de f en g égale x appartenant à R tel que x appartenant à d de g, g de x appartenant à d de f. Alors étape 2, d de f en g égale x appartenant à R privé de 1 et g de x appartenant à 5 plus l'infini. L'élément اللي تنقلبو عليه هو x. داكشي علاش ديك g de x appartenant à 5 plus l'infini ça veut dire que g de x est supérieur à 5. نحاولو نحلو هاد لينيكواسيون اللي هي x plus 2 sur x moins 1 supérieur égal à 5. ما نقولوش جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين لأن هادي إينيكواسيون نعزلو كلشي جهة وحدة ونحاولو نحصلو على واحد التعبير اللي هو موان 4 x plus 7 sur x moins 1 كبر من زيرو. وهنا تنديرو طابلوتين. Alors g de x عطاتنا كبر من زيرو équivaut à dire que x il appartient à 1 7 sur 4. وملي غادي نعاود نعوض في d de f en g غادي نلقى résultat final هي 1 7 sur 4. troisième partie اللي ممكن يكون فيها السؤال هو لي فارياسيون دو اف اون جي. القاعده تقول لنا بان اف اون جي اذا كانوا دو ميم مونوتوني يعني عندهم نفس الرتابه تعطينا اف اون جي كرواسونت، واذا كانوا دو مونوتوني ديفيرونت راه تكون اف اون جي ديكرواسونت. بحال الجداء ديال عددين برودوي ديال دو نومبر s'ils ont le même signe إلا عندهم نفس الإشارة تكون النتيجة بوزيتيف. alors exemple f de x égale 3x moins 1 et g de x égale x carré plus 4x plus 3. أولا étape 1 هي f de f en g هي r. étape 2 نديرو لي فارياسيون ديال كل فونكسيون. هنا f تتسمى فونكسيون افين اللي هي دالة خطية باش نعرفوها واش كرواسونس ولا ديكرواسونس. تنشوفو المعامل ديال x اللي هو a بوزيتيف دونك f est croissante. فارياسيون ديال جي عندنا a بوزيتيف الكوفيسيون حيت سي ان ترينوم ثلاثية الحدود غادي تكون ديكرواسونت كرواسونت. وتقدروا تشوفوا الطابلو دو فارياسيون في لابارتي 1 ديال لي فونكسيون باش ديروا تذكير. الوغ ندرسوا إلا عندنا اف اون جي دو اكس سافو دير اكس تيتعامل في الأول مع جي. إذا أول طابلو غنشوف فيه هو ديال جي. تنشوفو sur l'intervalle moins l'infini moins 2 g décroissante et l'image ديال l'intervalle moins l'infini moins 2 est inclus dans R اللي هي domaine définition ديال f. or f est croissante sur R. alors les mots clés اللي بانوا لي هنا décroissante croissante تعطينا f en g est décroissante sur moins l'infini moins 2 ديال الحالة. sur l'intervalle de plus l'infini عندنا g est croissante et g ديال l'intervalle de plus l'infini inclus dans R. on a f est croissante sur R. alors les mots-clés عندنا هما croissante ça va donner f en g et croissante sur l'intervalle de plus l'infini. موعدنا في المرة القادمة إن شاء الله. تحياتي.